منو؟ روح يا خالد، عندك هنا عندك المنطقة. على باب الله. تعال خليني اوديك للشيخ. هاي المنطقة بها عوائل، وهاي شنو هنا جابك؟ خل اوديك للشيخ انا اليوم. ايش عندك هنا؟ قال والله انا جاي على باب الله يا. يا على باب الله، تعال، شو رايك؟ انت جابك المنطقة اليوم، هاي المنطقة مستورة. هذا الشيخ موجود؟ يلا خل جايب له هذا انا. السلام عليكم شيخنا. نعم ابني. شيخنا، هذا لقيته بالمنطقة. احنا المنطقة مو قلنا مستورة وعوائل هنا وعشاير. ما يصير شيخنا، عمي، شنو هاي؟ هذا شنو؟ ما يصير شيخنا. فوقها لقيتها بالمزبلة. يو. جاي على باب الله، منطقة مستورة، انت جابك علي. يلا خل على باب الله. جابك هنا. جابك جابك. هسه يجي الشيخ وهو يعرف شو يحكي وياك. هذا الولد لقيته هلا؟ منطقة يتم وما عنده. هذا خلوه يمكم، واذا عشرة انقص والله. سيدي. هنا شو ورطني، ايش خلاني هنا؟ والله العظيم ما جان على باب الله، بس ما دعيت رزقي. يقول لك مو صار وش خلاه. موسى موسى، هذا ما هو. يلا مش خلنا على السريع. قل لك خالي، ما شفت واحد عنده الا قفات؟ اي خالد، من فات. خالد. يلا يلا، امشي امشي امشي. زمان زمان زمان. قوم. قوم قوم. يا بشار مالتك يعطيك حكم بالاعدام. يا الله يقول يا ذبح. شو يا عم الشيخ، تعال شو؟ يو. هذا خلوه يمكم، واذا عشرة انقص والله. سيدي.